تأبط شرا ثم خيرا توسما. أبعد اضطرام النار تستقطر السماء. وأكثر ما يضنيك في الخلق أنهم على جهلهم كل تراه معلما. حذار احتجاج المرء بالعقل إنه إذا لم يحز قلبا سليما تواما. فلا هو من يبكي على صدق أحمد ولا هو أخفى في المصاب تبسما. وهل فطرة الإنسان إلا بدمعة يدين بها باك على الظلم مجرما. لئن كنت أبكي بعد مقتله فقد بكاه رسول الله في الدهر قبل ما. وإن كنت أروي ما جرى دونه فكم عن اللوح جبريل روى ما تقدما. بذلك ألقى الله إن حشر الورى وبان لهم إذ ذاك ما كان مبهما. وقد رفعت رأس الحسين ملائك وأوداجه كالمزن مما تصرما. وأرخت على جثمانه الكف فاطم تداوي جراحات وتنزع أسهما. وجاء رسول الله لله شاكيا ويا تعس قوم فيهم الخصم حكما. فشتان إن جاءوا هناك وموقف به غادروا للصدق صدرا مهشما. غدات عليه في الطفوف تألبت جيوش العدا والوحش والحر والظما. فلم أرى حيا أثكل الميت قبله ولا بعده شيخا بولد تيتما. غريب يجيل الطرف ما بين صرع حكى بثهم للرعب في الكهف نوما. تناظره خلف الخميسين نسوة بخمس علت رأسا وخمس غشت فما. فمن جلت الغبراء إلا ورأسه على أسمر والريح تسفو كليهما. فلا خلت الأزمان من نائح له ولا انفكت الدنيا لذلك مأتما. محيا تهادته الملوك وأبرقت حرائره كتبا إلى من تختما. تشج ثناياه بعود وطالما عليها هوى ثغر النبي ليلثما. وتفري حناياه الخيول وإنما فرت لرسول الله لحما وأعظما. فرت لرسول الله لحما وأعظما.